نشوف هنا السؤال ده مع بعضينا. An otherwise well 2 years old presents with extreme pallor. طفل عنده سنتين جاي ببالور جامد. Growth development كان normal. الchild can pale but there is no lymphadenopathy and مفيش splenomegaly. يعني احنا بيقول لنا ايه، ما هياش systemic problem، مفيش احتمالات الهيموليتيك انيميا يبقى معاها splenomegaly. full blood count shows hemoglobin كان 4 جرام بير دي ال، وده يعتبر قليل طبعا. المين كورباسكال فوليوم كان 59، يعني ده اقل برضه من النورمال، دي مايكروسيتيك انيميا. other indices are بتاعت البلاد يعني are normal. what is the most appropriate management option؟ الحقيقه هو حاطط بون مارو اسبيريت وكيليشن ثيرابي للليد ودايتري ريفيو سمول باول تكنيشيوم سكان ستارت جلوتين فري دايت. الحقيقه اول ستيب في حاله كده وكومن جدا في الاطفال ان في السن ده بالذات بينمو بسرعه، احتياجهم للايرن بيزيد واكلهم بيبقى ضعفان شويه، فيجي لهم ايه ايرن ديفيشنسي انيميا. فمن ضمن ايه الحاجات المهمه، والفوليت برضو ممكن تقل نتيجه لما بياكلوش خضروات. فالحقيقه الطفل اللي في السن ده ويجي له انيميا، اول واسهل ستيب ان انا اعمل دايتري ايه ايفالويشن واشوف الطفل او الطفله دول بياكلوا ايه. فالايفالويشن هنا هو للدايت دايتري ريفيو هو اول ستيب. بعدها بقى ايه ابقى اشوف ايه حاجه تانية، لانه ممكن يتحسن تكون غالبا نيوتريشنال ديفيشنسي وتقدر تتعالج، ومجرد ما ابدا ادي علاج بيبان ريتيكولوسايتوزس في كثير من الحالات، ويبان ان ايه التريتمنت كان مجرد نقص النيوتريتيف نيوتريشن او نيوتريتيف اليمنت معين. العيان treatment of choice for an asymptomatic acquired duodenal diverticulum is، يعني واحد عنده duodenal diverticulum وكان asymptomatic، هو acquired وهنشرح الفارق دلوقتي، واسيمتوماتيك هنعمل له ايه؟ في كذا اوبشن هنا. هو مش بدي اعراض سيرجيكال ريسكشن سيرجيكال باي باس، طالما هو اسيمتوماتيك واكوايرد يودينال دايفرتيكولم يبقى افضل حاجه له اوبزرفيشن للحاله طالما هو مش مدي اعراض، لان ممكن يفضل كده ويفضل اسيمتوماتيك، معظمهم بيفضلوا اسيمتوماتيك، فمش محتاجه ان انا ادخل بباي باس وعمليات وكذا، وهي حاله غالبا بتفضل اسيمتوماتيك مجرد عاوزه اوبزرفيشن. الديودينال دايفرتيكلي فيه نوعين، الكونجينيتال ده ترو دايفرتيكلي بيبقى فيه كل اللايرز بتاع الانتستين خارجه كده اهوت، وادي دايفرتيكلي اهو. موست اوف ديودينال دايفرتيكلي ار اسيمتوماتيك، عشان كده ايه قلنا اوبزرفيشن، طالما هتفضل اسيمتوماتيك ريرلي بتبرفوريت. لكن الاكوايرد بقى يمكن مختلف في ايه؟ ده بيبقى في السمول ستراكشر ديفكتس probably around the blood vessels، يحصل الديفكت ده بيألاو protrusion of الاوتباوشنج للميوكوزا والسبميوكوزا، مش كل اللايرز بتاع الانتستين. يبقى الترو دايفرتيكولم بيبقى كل اللايرز هو طلع كده اهوت منه لكن الفولس او سودو او الاكوار دايفرتيكولا بيبقى حوالين الويك ارياز وبيبقى بروتروجن للميوكوزا والسب ميوكوزا فقط، وبرضه غالبيتها ايه سيمتوماتيك. فهنا في الحالتين دول الاوبزرفيشن هو افضل شيء لهذه الحالات طالما اسيمتوماتيك ومفيش اعراض، مفيش داعي للتدخلات الكثيره الجراحيه بدون ايه ضروره. 70 years old man is suspected to have developed hepatocellular carcinoma. Elevated serum levels of which of the following substances would be most likely to help confirm the diagnosis؟ يعني مين من دول اللي الاقيه يكونفيرم احتماليات ايه او احتمال هيباتوسيلر كارسينوما؟ طبعا معروف في حاجه اسمها تيومر ماركرز لازم تتحفظ كويس جدا، ومنها في الليفر كانسر الالفا فيتو بروتينز، مش الالكالاين فوسفاتيز ومش البيتا كودي بتاعه الحمل اللي هي البيتا كورونيك جونادوتروفينز، الكارسينو امبريونيك انتيجين بتاع كانسر كولون. لكن الالفا فيتو بروتين ده خاص قوي قوي ايه بالليفر كانسر، وهو انا كاتبه هنا بالاصفر واضح ان هو دي حاله ليفر كانسر، وبرضه التكنيشيوم سكاننج برضه مبينه او السكاننج هنا مبين في ليفر كانسر برضه. والالفا فيتو بروتينز هتبقى اليفيت هي التيومر ماركر الرئيسي في حالات الايه الهيباتوسيلر كارسينوما.
هنا السؤال ده what is the antibiotic regime of choice for a patient on long-standing proton pump inhibitor therapy with suspected esophageal perforation. احنا عارفين من السايد افكتس مع الكرونيك يوز بتاعها ممكن يحصل esophageal perforation from balloon dilatation of a benign esophageal structure. يعني هو كمان جاي بيعملوا dilatation راحت فاتحه وحاصل ايه perforation للاسوفيجاس. دي طبعا موضوع في غايه الخطوره ومحتاج ايه immediate intervention. لكن ايه الانتيبيوتيك اللي نديها تكفر ايه القصه دي؟ هو شوفوا مدي مجموعه كومباينيشن. هو الكومباينيشن اللي هو يعني احنا عارفين طبعا الانتيبيوتيك ريجيمز تختلف من بروتوكولز من هوسبيتال لهوسبيتال من دوله لدوله، ولكن هنا الممتحن شايف الاورجانيزمز اللي موجوده والاتجاه الى ان استخدام الكومباينيشن ده البيبراسيلين والتازوباكتام والفلوكونازول مع بعض هم دول اللي هو الاجابه دهيت بيبراسيلين والتازوباكتام والفلوكونازول مع بعض هم دول افضل انترفنشن في حالات الاسوفيجيال ايه بيرفوريشن اللي بتحصل بعد البالون دايلاتيشن، وهي حاله فيري دينجرس على فكره. لازم ندي الكومباينيشن كفرج لكل الاحتمالات للاورجانيزمز الخطيره اللي هتدخل على منها البيبراسيلين وتازوباكتام مع فلوكونازول. الثلاثه دول مهمين قوي، وطبعا لازم ايه تدخل بعد كده جراح عشان ايه يديل مع ايه البروبلم دي after we give a proper coverage umbrella of antibiotics. نشوف السؤال ده. 70-year-old man presents ب 6-hour history of inability to pass urine. بقاله 6 ساعات مش عارف pass urine. He complained of blood stained urine rose wine، يعني بيسموه appearance في the night before. كان في reddish coloration خفيف كده. في اليورين on examination there is a large tender mass arising from the pelvis للأمبلايكس، يعني جاية من تحت لفوق large pelvic mass وفول. and a blood clot at the external urethral meatus، يعني في كمان مكان blood نازل فيه clot موجودة. What is the most appropriate next management step؟ هو حاطط مجموعة حاجات. طبعا في هذه الحالات في الأغلب بنفضل عشان إيه نشوف الكيس كويس ونعد ونباس اليورين ده نمبر 1 ستيب إن إحنا نحط 3-way Foley's catheter insertion وبلادر irrigation. وبعد كده نكمل ايه في الانفستيجيشن. لكن اول ستيب تتعمل في حاله زي كده ريتنشن لليورين والبلادر كبيره ومليانه والماس انا حاسسها طالعه من البلفس ناحيه الامبلايكس، وفي هيستوري اوف بلاد نازل في اليورين قبل كده ان انا ادخل فوليس كاسيتر ايه اول ستيب وبلادر irrigation، وبعد كده ندخل ايه في المعذره ندخل في المراحل الثانيه. دي شكل الفوليس كاثيتر اهي، وهي بتبقى انسرتد، ودي ستاندرد في الحالات دي اللي هي فيها ريتنشن لليورين والبلادر دايليتد ان نركب فوليس كاثيتر ونريليف الايه البريشر من على اليوريترز والكدني، ونبدا ايه فيرذر ايه انفستيجيشنز للكيس. فدي الحالة دي كان الاختيار وقع على ان احنا نستخدم 3-way Foley's catheter مع bladder irrigation زي ما شفنا. والى اللقاء مع السؤال القادم.